السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا توفيق Game، أنا توفيق في توفيق Gamer. هلا اليوم احنا هلا بنلعب Five Nights at Freddy's 1. هلا احنا منزلينها وهلا بدنا نلعبها، وفي معاي انا هلا، معاي انا هلا ابن خالتي انا راما، بنت خالتي راما. انا عندي قناة على اليوتيوب واسمها راما and Friends TV. اذا بتقدروا لو سمحتوا روحوا اشتركوا فيها. انا بعمل تحديات وبعمل فلوجات وبعمل فيديوهات كتير حلوة، وان شاء الله قريبا حاصير اعمل كمان زي هيك فيديوهات عن Five Nights at Freddy والعاب رعب والعاب مضحكة وهيك حلوة، فيلا روحوا اشتركوا فيها. okay هلا اعملوا لي subscribe. انا هلا عامل العاب هيك Minecraft وهيك، بس هلا انا في بدي هلا حلعب هاي مرة Five Nights at Freddy's. هاي اول مرة بلعب انا هلا. هلا انا رح العب Five Nights at Freddy's 1، هاي اول مرة انا بلعبها. انا اول مرة بلعبها، ففيها هي اول تجربة لإلي. هلا رح نبدأ. هلا بلشنا. هلا يلا يلا. وين التليفون؟ Mute call. انا بكرهك، ففي انا ما بدي احكي معاك. حرد اتصل عليك بكره. اوه هون بيكون Foxy واحد. انا خايف هون، ما في ضوء، بس ما بدي اخلص البطارية. Wow والله انا خايف. Oops. في تاني بال night one دايما ما بيكون في حدا بفهم. ايش؟ بال night one ما بيكون حدا بيهرب، كلهم قاعدين. لا بيهرب. بال two ولا بس يصير يهرب. لا في انا بهذا الفيديو رح اعمل انا two nights. اذا انا ما قدرت اعمل الثانية خلاص رح انسحب انا، عشان انا يعني هو هرب، هرب Freddy. God والله. اوه Bonnie. اوه هيا هذا مين Bonnie؟ اه ماما خوفنا ابدا. اياه بخوف. تقدر تلبس اواعي؟ افتح الباب، افتح الباب، ما في بس بعيد عنه. تمام بسم الله. مخبى جوا اواعي. ما في اواعي بهاي اللعبة. ما جاد يخوف. ما هو عشان هيك بيخوف. بس في ابواب، رح احط الساكر الابواب. افتحهم هسه لما يجي حدا عشان تقدر. انا بعرف متى حيشوا. لا هلا انا هلا خايف كتير، وانا حاس حالي انه قلبي عم بدق بسرعة وانا خسران. حضرني اعمل هيك عشان تخلص البطارية. لا oh my God Chica. لا تطلع كبيرة دوا بيخلص البطارية. لا لا لازم تطلع الكاميرات يا توفيق. لا بلا لازم. خايف. خايف، ما هو لازم تدور. بس ما بتعرف شيك، ما بتلعبي يا رهما. حضرني اعمل هيك. زهق. في test location. في حدا، في حدا جاي. سمعت والله صوت. نلعو. سامعين صوت. شو عنجو؟ ما في حدا، افتح الباب. لا بسمع الصوت بس. سامع الصوت، حدا بيمشي. Oh my God. Oh my God. شفتيه؟ شفتيه؟ بعدي. Oh my God. Oh my God. God 4 AM. كان. قلبي بدق بسرعة، مش قادر. 5. Oh man، هي خلص الكهرباء. البوابة الثانية نشوف. 2 1 game over. Game over. Oh my God. Foxy. لا، jump scare، jump scare. Hello? Is anyone مش here? هتحرك. صوتك نقزني. Oh my God. خلصنا نلعب هسه. Okay. هل okay، هسه انا حلعب معاكم. حياخذ استراحة شوي من ال night هذا. انا رايح المستشفى. Freddy's been خلص، مو مهم هذا. Oh my God. 12 a.m. انا شفت هيك هيك، اجيت، انا اجيت شفت نطيت هيك، هزيت، اجيت هيك صرخت. هسه الحلقة. لا، ما تعملي، ما تعملي هلا. هم بيطلعوا لهم بصيروا بيمشوا ب 2 AM لما تصير الساعة 2. بس لما تصير الساعة 2 دايما بتصير هيك، لما تصير الساعة 2 او 1. Okay، طيب طيب. خلص، خليني العب أنا. اسمع اسمع بابا. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week. Okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to شو بدي read. اسمع؟ And it's kind of a legal thing. شو حسيت انه هيكون بخوف اكثر، بس كانت دقيقة انه تخوفني. على فكرة بصير بالهجمة، بصير أنا بخاف، بصير أنا بخاف، بحس حالي لازم أضل هيك، لازم أسكر الأبواب. أنا ما فاهمة ولا شيء. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, بسمع but أصوات. do I blame them? No. If I 2 were a.m. forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. Recording. So remember, أنا بعمل these record characters أو hold لا a أو special place in the أو hearts of لا. children. You need to show them a little respect, right? Already أنا عم بعمل So record، just be فليش aware, أنت the characters قاعد do تعمل tend to record؟ wander a bit. بنطل They're in عليكم. some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then بس there أنا was the قربت vice قبل شوي، قبل ما أخسر كنت Yeah. الساعة 5 It's وصارت amazing what 6. the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman ما بتحرك بينهم، هم بيخافوا من صوتي. characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you هم as ما a بيتحركوا. person. راحت They'll, فوكسي. they'll most likely see you as a metal endoskeleton فوكسي وين؟ without a costume on. فوكسي بضل Now, هون. since that's against the rule here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. طلع كأنه تيتا Now, that wouldn't be بوثايق so bad عامل if اسمه the هيك. system عم بيقولوا إنه في كلهم أولاد المقتولين فاتوا جوا Five Nights at Freddy's. هيك كانوا عم بيقولوا. Especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of بوني. discomfort. أكيد بوني أو فريدي. لا، بوني أو The only تشيكا. part شيكا. you see the light of day I if you told don't you, see your بوني أو eyeballs تشيكا. شيكا يا mask. Yeah, they don't tell you these things when فريدي. you sign up. أو لا، فريدي هي. But hey, first they see a breeze. I'll chat with you tomorrow. روح مكان. بوني Check طلعوا those cameras عليهم. and remember to close the So doors هلا only if absolutely necessary. Gotta conserve فريدي؟ power. أو لا، ما All هو. right, good night. سكت. رح يخلص البطارية. طب اطلع ما شيكا شيكا هربت. شيكا دمرت الدنيا. سامعين؟ لا لا تروح، لا تروح. Power left. Power left. Nice. عادي على الأقل ممكن ما راح تصير. والله صار 6 AM. وتفتح الباب بس بيخسر. أحسن. والله بتنط علي فجأة. عادي. أحكي لكم شغلة يا شباب، رح أعمل بس night 1، أنا ما بقدر أعمل night 2. إن شاء الله بالفيديو الثاني أنا حأعمل night 2. هلا أنا مش قادر. خلي راما تعمل night 2. هاي المزعجة اللي عم تحكي هي أختي اسمها يارا. يعني يارا ضل 1 minute يعني. شيكا بس. شيكا فلان. ايش هذا اللي صار؟ فزت فزت. Okay لا لا Night 2. لا Night 2. لا أنا آسف مش قادر، حخسر حالي. خسر حالك ب night 2. Night 2 مش قادر أنا. بدي أطلع برا، بدي أطلع برا. Oh my God كيف أنا قدرت أعملها؟ كان شيكا عم تمشي، شيكا فلان. ممكن يطلع لي فوكسي وهدول حيجوا animatronics. Mute call. حكينا معك خلاص، بس ما بس بحكي معك مرة. Night 1. Night 1 حكيت معك full، هلا خلاص. قلت لك بشوي mute mute، هلا حاعمل لك mute، وكل الفيديوهات الثانية حاعمل لك mute. أنا حتى مش عارف كيف أنا قدرت أعملها. مش المفروض ما ينحسب الوقت لما يكون في، نحن ما في music box. صحيح نحن ما في music box. هذا أعمل هيك هيك بفوز. ليه بدنا نخسر نشوف فوكسي هذولا؟ مش عارف حتى مين موجود، أنا بس بعرف إنه فريدي أم تشيكا بوني فوكسي. إحنا مين بنكون؟ إحنا security guard، إحنا حارس الليل. والله مش قادر ألعب. كلهم راحوا، كلهم هربوا، كلهم كلهم هربوا. مين هذا عم بيتحرك؟ كل زلمة اللي أنا هو خايف. والله بصير. طب راح بحط الكاميرات شوف. فوكسي، هاي فوكسي، هي ذئب. Yay أخيرا جانا أخي نقزنا فوكسي. بحب فوكسي نقزنا. أنت بتحبي فوكسي؟ لا يعني ما بحبه، بس حلو لما ينقزها، بخوف أكتر. لما بحب لما ينقز، بحب نخسر هيك. على فكرة هاي بعدها خلص راح أسكر الفيديو. 6 AM. هم قاعدين عم بمشوا. هلا أول ما أفتح الباب رح يجي يعمل لي jump scare. أنا ما بقدر أضلني أعمل هيك. لا. طب لازم تشوف انت اذا هون ولا لا. هيا فوكسي، بتعرف انه ايده مخلوعة، عنده خنجر زي الحصان. طب انت بس انت لازم تشوف اذا عندك هدول. شيكا قدامنا وتحركت الكاميرا، طفته، طفت الكاميرا عم تتحرك، قربت معناتها هي بالممر، هي بالممر. إذا كنا عن جد جوا اللعبة هذه بتخوف. Power left. عارف عارف، حموت حموت وانا بحاول. طيب منيح. يلا الساعة 4 صارت هلا بكير، هلا صارت 4 energy. بعمل فيديو، ما تطلع علي يعني. الحين إذا حدا. يا الله يعني بيضلوا ينقذوا فريدي. مو فريدي هذا واحد واقف هون. لا فزنا. لا jump scare، ما تتذكري بشوي أول وحدة. صح. قلبي نقز. ما نقزت. جد. بدي فوكسي. اسكتي. نحب فوكسي. okay شكرا يا جماعة انه انتوا هيك اجيتوا صرتوا معانا، اللي تحملتوا معانا واللي خافوا وهربوا جبانين. انا okay كنت خايف، بس انا كنت خايف، بس في انا يعني تحملت. ولو سمحتوا انا ما كان قصدي انه احكي عنكم جبان انتوا، بس انا بحكي يعني اذا انتوا ما بدكم تحضروا هذا الفيديو ما تحضروش، okay على كيفكم. بس انا okay ففي يلا مع السلامة. وانا هلا اعملوا لي subscribe كلكم ان شاء الله، بدي انا اجمع كتير subscribers ووداعا.